تحية خالصة لكم. أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع، وغنمشيو مباشرة وغادي نرحبوا بالأستاذ محمد أحليمي، أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذ ومرحبا بك. شكرا لك سكينة، تحية ليك وتحية لفريق العمل وتحية للمستمعين الكرام، وصباح الصحة والسلامة للجميع إن شاء الله. أحوال طيبة على خير؟ بارك الله فيك، شكرا. الله يطول لي عمرك. إذا أستاذي اليوم غنتكلموا على الباربة. كنعرفوا بانها من المكونات اللي هي صراحه كتكون حاضره العام كامل. انا تفاجأت بانها خضره ديال الموسم. بزاف ديال الناس كيستعملوها في الشلاضه كيف ما كيستعملوها يعني في العصائر، كيف ما كتستعمل كملون طبيعي. بعض الناس كيستعملوا الماء ديالها كملون طبيعي في الاكلات ديالهم، في المخبوزات ديالهم، في غيرها. فاليوم نبغيو نعرفوا شنو هي الفائده ديال هذا المكون هذا، وشنو نقدروا نديروا به من غير هذه الامور مادام فاكهه ديال البرد او عفوا خضره ديال البرد. نعم تماما، فعلا اختي سكينه، فقط للاشاره، فوجود الماده في السوق لا يعني انها راها في الموسم ديالها، وهذا الشيء كيوقع لبزاف ديال الناس. دابا راه تلقاو الدنجال، تلقاو الفلفله، تلقاو القرعه، تلقاو الطماطم مطيشه، الحق ماشي وقتها. هذا كل شيء دابا كيتم انتاجه بطريقه اللي معروفه، طريقه ديال البيوت البلاستيكيه. فاليوم ان شاء الله حديثنا غيستمر على العديد من النجوم ديال هذا الفصل هذا، واللي وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها، سيرتو في المغرب عندنا الحمد لله. فاليوم غادي نهضروا ان شاء الله على واحد المكون اللي سبق وهضرنا عليه، لكن ما يمكنش يدوز الفصل دون اننا نتكلموا على هاد النجوم هذوما. ولا تسمحتي لي يا استاذي قبل ما تتكلم معنا عليه، مادام هو مكون ديال البرد، علاش كنستعملوه في الشلاضه بارده وفي العصائر مثلا ما كنستعملوش مكونات اللي هي سخونه؟ نعم، حيت كيسخن الجسم. هو التخد بارد كيسخن الجسم. بالضبط. شوف، التبريد الجسم ليس بتبريد فيزيائي، هذه دائما كنت كنقولها. مثلا نمشيو للصيف باش نفهموا هذه النقطه. الصيف اختي سكينه شكون اللي كيبرد العطش بزاف؟ واش الماء بارد ولا اتاي؟ علاش؟ لان تبريد الجسم ليس بتبريد فيزيائي، هو تبريد بيولوجي كيميائي، على حسب هذاك العنصر الغذائي شنو هما لي ريزيدو ديالو، وكيفاش كيأثر على واحد الماده سميتها لا تيرموجيني باش كينتج لنا على الاقل كيخلي لنا درجه الحراره في 37، لاننا حنا ذوات الدم الساخن. وبالتالي الا خديتي البرتقال كيجي دابا كيسخن الجسم، الا خديتي مثلا الحامض كيجي دابا كيسخن الجسم، الا خديتي البقوله كتجي دابا كتسخن الجسم، الخرشوف كذلك، القوق كذلك، اللفت كذلك، الفجل كذلك. لا، القرعه الحمراء سبحان الله العظيم، جسم الانسان كيميل لها، ياخذها مع كسكسو، يديرها شوربه حتى هذا الوقت هذا، مع العلم ان الانتاج ديالها كيجي في الخريف في نهايه الصيف. والقرعه الحمراء علاش حمراء؟ علاش اللون ديالها هي كنقولوا حمراء، الحقيقه ماشي حمراء، اللون ديال اشعه الشمس. وبالتالي هي كتخزن هذيك الطاقه، علاش؟ باش تعطيها لك انت في هذا الفصل هذا. فانا ملي كناخذ مثلا الخس كيسخن الجسم. يعني دابا انا الا بغيت نشرب عصير ديال البرتقال ديال الليمون باش نستافد منه في الصيف، راه ما كيبردش الجسم. الصيف غير الانسان كيبان له راه برد الجسم، علاش؟ لان بحكم طابع فيزيائي، لكن هو راه كيسخن جسم الانسان. في حين انني دابا الان كيسخن لي الجسم ديالي. مثلا الدلاح الا خديتيه دابا كيبرد الجسم، مع العلم انه كاين، يعني لا ديسبونيبيليتي في السوق كلشي كاين. دابا راه كاين البطيخ وكاين الدلاح. يلا شفتو انا هذا الاسبوع هذا شفت البطيخ، باقي الناس عندهم البطيخ، ولكن بعيدا عن الدراسات، بعيدا عن المختبر، انت كانسان واش نفسك الان كتشهى البطيخ؟ سيرتو لما كيكون صفاء الدين. خصكم تعرفوا بلي جسمنا حنا عنده واحد البوصله غذائيه كتبان بزاف عند المراه الحامل في الوحم، ماشي في الوحم غير العادي اللي كنسميو حنا لو سيندروم دو بيكا، لا، في الحالات العاديه. الانسان في الحالات العاديه كيكون غادي تيقول لك تشهيت الحوت، راه نحللوا هذيك الرساله ديال ان الانسان تشهى الحوت، راه فيها دراسات قام بها الجسم، يا نقص في السيلينيوم، يا نقص في الاوميغا 3، يا نقص في السكوالين، يا نقص في الفيتامين A، يا نقص في الفيتامين E، يا نقص في الفيتامين D، يا نقص في الفيتامين K. هادو ما كاملين، هاد العناصر اللي هضرت عليها مجتمعه في الحوت.
وجسمك عارف هذاك العنصر الغذائي فيه هذا الحوت هذا فيه هذه العناصر الغذائيه. داكشي اش خلاك تميل لهذاك الغذاء. وهذه مساله فريده من نوعها في جسم الانسان. فجسم الانسان كيعرف شنو فين يوجهك. بحال واحد الانسان كيكون مثلا غير بالسياره ديالو كيزور واحد المكان، داخل واحد المرآب، دخل واحد البلاصه من جهته السياره اليمين ومن جهه اليسار سياره، وبالسياره ديالو كيعرف راسو واش قادر يركن السياره في هذيك البلاصه، يعني السياره واش داخله في هذاك المكان ولا ما داخلاش. هو ما نزلش وشد المترو وبدا يعبر طول السياره لا، دماغه دار دي كالكول. هادشي الدماغ ديالنا، وانا بغيت المستمعين يعرفوا هادشي هذا. الجسم ديالنا حنا راه ماشي عبث، الجسم ديالنا راه عنده حسابات. كيف ما جسمك نتايا كيحسب انك ما يتحط رجلك على الدرجه وتحط رجلك على الدرجه الثانيه تقدر دروج ديال داركم تهبط فيهم وخده ومطفي، هادو حسابات قام بها الجسم. كذلك التغذيه ديالنا، التغذيه ملي كيكون صفاء الدين والانسان كياكل مزيان، كينعس مزيان، كيتحرك مزيان، جسمك كل ما احتاج عنصر كيقول لك فوالا خذ هذه. كتلقى شي انسان كيقول لك انا تشهيت عصير ديال الليمون، علاش؟ جسمك محتاج واحد العنصر. والجميل ان هذا الجسم هذا ذكي. علاش؟ لان عرف باللي محتاج هذاك العنصر، وعرف باللي الغذاء اللي فيه هذاك العنصر هو هذا، وخلاك تشهاه. لان انت ملي كتشهى، ما كنقولش انا الناس اللي كيتشهاو الكيكه، اللي كيتشهاو المحمر، اللي كيتشهاو لا كنهضر انا على صفاء الذهن، على الانسان مثلا مال انه ياخذ قرقاعات، بغى ياخذ قرقاع مده طويله كيقول لك الانسان انا تشهيت الكرعين. من حقك تشهى الكرعين ولك الحق، وما فيهمش مشكل تماما. لان بزاف الناس كيخافوا. هذه كانت نظريه الدهون، لكن في واحد الاطار اللي لطالما هضرنا عليه. بالحق الكرعين فيهم بزاف الامور اللي جسمك محتاجهم. واخا غتلقاو الناس مثلا اللي عندهم مشاكل على مستوى مثلا الغضروف، الناس اللي عندهم مشاكل في الالتهابات، غتلقى كيميلوا لهذا الشيء هذا. كاين الناس اللي مثلا عندهم التهابات، كتلقاه كيتشهى الزبده، كيتشهى السمن. علاش؟ لان الزبده والسمن فيها مواد اللي هي اونتي انفلاماتوار. الجسم ديالنا راه غادي بهذا الاسلوب هذا، وسيرتو في الجانب الغذائي، واكثر دقه مما نتصور نحن. سي فغي هذا الشيء كيبان عند المراه الحامل، مي راه كاين حتى عند الانسان. حيثما ومتى الانسان قال انا تشهيت واحد الحاجه، عرف راسك بلي هذيك حسابات جسمك دارها. كاينه حسابات اللي هي حقيقيه واللي هي جايه من الخليه، وكاينه حسابات اخرى عاوتاني باش نفسروا حتى الانسان اللي كيقول لك انا تشهيت الحلوى. نعطي مثال. كيفاش انت كليتي تغديتي، قالوا لك زيد تاكل، قلتي لهم شبعت، مزيان، سالنا مزيان، دماغك كيقول لك خصك تحلي. بزاف الناس عندهم هذه الفكره هذه. دونك هذيك شبعت الاولى ديالاش ديال الخلايا، هذيك خصني نحلي ديال الخمائر. اللي الانسان شوف، الا كان جسمك كيتشهى حلوى، كيتشهى محلي، كيتشهى عصير مصنع، عرف باللي هذيك الطلبيه من عند الخمائر وليست من عند الخلايا. مستحيل الخليه تقول لك خذ عصير مصنع، هذه مستحيل. تقدر تقول لك عصير ليمون يلا عصرتيه طري، ولا الباربه اللي غنهضروا عليها اليوم وي، ما تقول لك عصير مصنع، هذه مستحيله. عرف بلي الخمائر هي من تطلب هذا الشيء هذا. واخا فاليوم نهضروا على الباربه، بالعربيه البنجر، بالفرنسيه البيتغاف روج، لان كاينه بيتغاف وحده اخرى. واخا فمستوى لان سبق وهضرنا على هذا الغذاء، انا كيعجبني يعني الانسان ما فيها باس، لان في التاكيد وفي الاعاده افاده. فمستوى القيمه الغذائيه ديال هذا الغذاء، احنا عندنا في علم التغذيه الباربه مميزه جدا بواحد ما غاديش الناس راه كيعرفوا في برنامج الصحه والسلامه ما كنعطيوش يعني معادن فيتامينات بزاف، لا غنعطيو ما هو مميز في الغذاء واللي ما عمرك غتلقاه في شي غذاء اخر. انا هذه النقطه اللي كيعجبني نشير لها. هو الغذاء شنو الحاجات اللي فيه وما غتلقاهمش في حاجه اخرى. فقط يعني كسر من الاسرار، العديد من المكملات الغذائيه كياخذوا بعض العناصر من الباربه، وسيرتو المكملات الجنسيه اللي هو اكسيد النيتريك اللي غنهضروا عليه. لان اختي سكينه لاحظوا انا كل مره كنطر، لان يعني مبالغ فيه. بعض الناس، بعض الاخوان وبعض الاخوات اللي كيطلعوا في بعض الطلعات الاشهاريه للحديث عند بعض المدعمات الجنسيه، الله يعطيكم الخير. احنا عندنا في المغرب عندنا هذه المساله ديال الغذاء عندنا قوي حنايا، لا من حيث الخصوبه
ولا من حيث الجانب الجنسي عند الزوجين. عندنا الغذاء احنا شي غير الباربه اللي غنهضروا عليها اليوم، لو كان يعرفوها الانسان ولو كان يعرف قيمتها الرياضي، وكنحيي بعض الرياضيين العالميين. علاش؟ لانهم مؤطرين من مختصين في التغذيه اللي عارفين اش كيديروا. كيعطيه عصير الباربه ديما واحد 2 زور اللي كيتسمى لو غوبا، يعني افون لا كومبيتيسيون، كيعطيه عصير ديال الباربه. وبلا ما نحتاج نذكر الاسماء، كاينين الناس اللي في العالم ديال الفنون القتاليه، كاين في العالم اللي يعني ومغاربه وعالميين ضروري ياخذ الباربه. هذا الشيء دل على شيء، انما يدل على ان القيمه اللي غنهضروا عليها اليوم قيمه عاليه جدا. فالباربه مستواها من حيث القيمه الغذائيه، تمشي تاخذ ربطه دابا ب 30 ريال، كاينه ربطه بدرهم، كاينه فين غتلقاها؟ ما تلقاهاش في السوبر مارشي، بيان سور غتلقاها في السوق الاسبوعي. انا من الناس اللي كنشجع على الاسواق الاسبوعيه. الا مشيتي للسوق الاسبوعي غتجيب الباربه بدرهم واخا. فالباربه مستوى ديال القيمه الغذائيه ديالها عالي جدا. الفلاحه ديالها سهله، كنمشيو دابا نيت غتمشيو للاسواق غتلقاو النقيلات، سول على النقله ديال الباربه، غتلقى النقله ديال الخاص، غتلقى النقله ديال المكور، غتلقى النقله ديال الشوفلور، غتلقى النقله ديال الباربه، غتلقى النقله ديال الكرافس. دابا راه تقريبا يعني بقى يعني تقريبا دخلنا في الربعينات ديال رمضان، راه ممكن دابا تصوبوا الكرافس والقزبر والمعدنوس في السطح ديالكم واخا في سنيطقات، تصوبوا من الانسان ويدوز الشهر كامل واخا. فقلت انا النقيلات دابا كيتباعوا، كتشريهم صغيورين خارجين باربا، كتمشي كتحطها كديرها في التراب، دير لها الغبار، سواء في الصندوق سواء في السطح سواء في البالكون سواء في الجريدات، سواء كاين انسان عنده جرده دير فيها غازون واخا، دير فيها الباربا، دير فيها الكرفس، دير فيها القزبر، دير فيها المعدنوس اللي ممكن تلقاهم في رمضان واخا. فهاد الباربا هادي واخا، وانا غادي نهضر ان شاء الله اللي ممكن تكون حل زوين في رمضان. سبق وقلنا في برنامج الصحه والسلامه، واليوم غادي نقولوها، يعني من الامور اللي هي مهمه بزاف واللي دائما كنقول انا في التغذيه جربوا قبل ما تحكموا واخا. فالباربا كنزرعوها كتراب، كتلقى الغبار، كتكبر كتعطينا الحبه ديال الباربا جيد. فالباربا تستهلك من حيث الجذور، من حيث الاوراق، حتى الاوراق ديالها. عندك باربا في الدار عارفه ما مداويه ما والو، تقدر دير هذيك الوريقات ديرهم مع البقوله ما كاينش مشكل تمام. الاوراق ديال الجزر، الوراق ديال اللفت، الوراق ديال الفجل، والوراق ديال الباربا، هادو سي كوميستيبل، ممكن ديرهم مع بقوله ديالهم غير بوحدهم. هادي شحال الناس كانوا كيديروهم مع القرنينه، كانوا كيديروهم مع الجرنيش، كانوا كيديروهم مع الزياته. هاد الامور كلها كانت فيه، وكانت الوجبه كتطلع بواحد الثمن قيمتها الغذائيه عاليه. وانا قلت نعاود نقولها الان، دابا ما احوجنا اننا نبحثوا على معادله اللي خاصنا نلقاو لها الحل ديالها، هي غذاء قوي غذائيا، ومن حيث الجانب المادي طلع شويه مرفقه في الجانب المادي، لان فريمون يعني الجانب الاقتصادي مؤرق بالنسبه للعائلات بزاف ديالها، وحنا كذلك ان حنا كنعيشوا في المجتمع ديالنا. وهذا انا بالنسبه اكثر من اي وقت مضى الانسان خصو يبحث اليوم على الغذاء اللي هو قوي غذائيا واقتصاديا، ما يكونش مكلف، عكس ما يكلف اقتصاديا ولا يساوي شيئا من حيث القيمه الغذائيه. فهو نوع من الخضر الشتويه، قلت انا فريده من نوعها، اولا بشكلها، ثانيا بالجماليه ديالها، ثالثا جماليه اللون ديال الباربا. اللون ديال الباربا ما عندوش سميه، ما هو غوز، ما هو غوز فرونسي، ما هو روج، ما هو روج فرونسي. لون الباربا سي لا كولور ديال البيتراف روج، هي بين قوسين روج، مي اللون ديال الباربا لون مميز جدا. هذه شحال كانوا كيحتاجوه في التلوين وبزاف ديال الامور. كاين حتى بعض الناس دابا اللي كيحتاجوه في بعض الخلطات، اللي عندهم الشيب، الناس اللي عندهم هذيك كيزيدوا مع الحنه، كيزيدوا كيما الرمان، كيما قشور ديال الرمان. هاد الامور اللي لا طالما جدود الناس استعملوها في الملون، سواء الصوف سواء بزاف ديال الامور. قلت انا بشكله بمكوناته بلونه والداخل ديالو من غير الفيتامينات والمعادن. اللون ديال الباربا راجع لواحد الماده سميتها البيتاين. البيتاين هو داك اللون اللي كاين في الباربا، واللي هو ماده دائبه في الماء اللي كنسميوه حنايا هيدروسولوبل. داكشي علاش درتو الباربا في الماء ولا غسلتوها ولا ما تسلقتوها ولا غير قطعتوها وخليتوها نيئه فكتطلق، لان هي هيدروسولوبل، ماده دائبه في الماء. مضطر انني نعطي بعض الاسماء العلميه فقط باش نعرفوا يعني شنو هما هاد المكونات هادوما. هاد المكونات هادوما اللي يعني رافعين المستوى في البيتراف ولا في الباربا.
كاينين جوج ديال البيتا سيانين باش ملي نجي نهضر على القوه الغذائيه جايه من هذا الشيء هذا. البيتاين والبيتا سيانين كاينين جوج، كاين البيتانين والايزوبيتانين، وكاين البيتا اكزونتين وكاين الفولغاكزونتين 1 والفولغاكزونتين 5. دابا شحال من مكون هضرنا 5 المكونات، 5 المكونات اللي رائعين جدا. ملي كنهضروا على هاد المكونات اللي هما البيتا سيانين، هادو مضادات الاكسده اللي كتخلي الجذور الحره في الجسم ديالك ما تسببلكش السرطان، اللي كتخلي الانفلاماسيون والالتهابات ما تسببش هاد الالتهابات، اللي هي هاد المواد هذه اللي هي ايباتو بروتيكتور او لا ايباتو بروتيكتريس. هاد المواد اللي هضرنا يعني كتحمي لي زيباتوسيت. شنو هما لي زيباتوسيت؟ هي الخلايا المكونه للكبد. اكثر من هكا، انها تمنع تكون الخلايا السرطانيه. فاش؟ في واحد المرحله اللي مهمه، الا هاد المرحله الا ما دازتش مستحيل تكون لك خليه سرطانيه. شنو سميت هاد المرحله؟ سميتها لونجيوجينيز. شو سبحان الله العظيم، ربي عطانا الباربه حمراء، والخليه السرطانيه باش تقدر تعيش بحال الدار، انت خديتي دار جديده ولا بنيتيها كتدخل الماء والضوء، الخليه السرطانيه كتدخل حتى هي الدوره الدمويه باش تشتغل بها. هاد العمليه كتسمى لونجيوجينيز. الخليه السرطانيه مهما وصلت لاي ستاد، سواء خليه جديده، سواء غيسيديف يعني تعاود ترجع، سواء ميتاستاز تمشي لبلاصه اخرى، مستحيل هاد الخليه تقدر تعيش الا ما عندهاش دوره دمويه. باش تدخل هاد الدوره الدمويه كدير واحد العمليه كتخلي الجسم يكون عريقات كتسمى لونجيوجينيز. الباربه بهاد جوج البيتا سيانيدين والبيتاين والبيتانين والايزوبيتانين والبيتا اكزونتين والفولغاكزونتين والواحد والخمسه تمنع هاد لونجيوجينيز. هضرنا دابا على شحال؟ 5 المكونات. كنزيدوا 11 مكون، احنا في 16 مكون. غريب كيفاش الانسان يمشي للمكمل ويسمح في هذا الشيء هذا. 16 مكون، هضرنا على 5 11 مكون. شنو هما؟ سون دي سابونين. لاسيد اوليانوليك، ماشي لاسيد لينوليك، ماشي لاسيد اوليك، لا لاسيد اوليانوليك. واخا نوطيوها عندكم بالنسبه للطلبه. واخا زائد الايديغاجينين. هاد المواد هادو 11 مكون كيخليو هاد الباربه من ارفع الاغذيه ضد البكتيريات، ضد الخمائر، ضد الفيروسات. وهذا الشيء علاش جات في هذا الفصل هذا. اكثر من هكا ما يوجد في الباربه ولا يوجد في الكون واحد بريكورسور، ماده تتحول اكسيد النيتريك. غنقولوا ماده النيترات، ولكن النيترات اللي هي طبيعيه اللي كاينه في الباربه تتحول، كنسميو حنا بريكورسور، تتحول الى اكسيد النيتريك. وشنو كدير هاد الماده؟ راني غادي نهضر عليها. كذلك الباربه فيها لا كيرسيتين اللي كنا هضرنا عليها في الثومه. الباربه فيها لي بوليفينول. الباربه فيها لاسيد غاليك. عقلتوا فين هضرنا على لاسيد غاليك؟ هضرنا على لاسيد غاليك ولاسيد ماليك ولاسيد الاجيك من هضرنا على الرمان. ولاسيد غاليك شنو كيدير الى عقلتوا؟ هو ان قلنا لاسيد غاليك يمنع تكون حمض اليوريك، وحمض اليوريك هو اللي كيعطي المرض ديال الصبع الكبير او لا المرض الزلاقي او لا لاغوت. انت كتاخذ الباربه وقايه من لاغوت، لان لي بيورين كيتحولوا لاسيد يوريك. وما يمنع، شو سبحان الله العظيم، كل فصل عطاك سيدي ربي واحد الحاجه اللي توقيك من كل الامراض. سال الرمان بدات الباربه فيها لاسيد غاليك، وهذا لاسيد غاليك يمنع تكون يعني الحمض اليوريك، زائد لي فلافون، زائد الكيرسيتين، زائد لاسيد فيوريليك. كنوصلوا اختي سكينه هادو غير الاحماض كنوصلوا تقريبا 35 مكون، زائد الكالسيوم والفوسفور والبوتاسيوم والمغنيسيوم والحديد والفيتامينات، فيتامين سي وحمض الفوليك. كنوصلوا تقريبا 75 مكون. عجيب. نعم، في ذاك الحبه الصغيره ديال الباربه.
لكن ما يميز الباربا هو أكسيد النيتريك. شوف، ديما يكون الإنسان عنده فضول يقرأ النشرة ديال المكونات والنشرة ديال المواد، عاد تلقاو باللي العديد من المدعمات فيها أكسيد النيتريك. أكسيد النيتريك كاين في الباربا. نعم. ماشي هو كاين النيترات، النيترات ديال الباربا تتحول الى اكسيد النيتريك. وهذا اكسيد النيتريك هذا، عرفتي اختي سكينه، زعما ما شاء الله واحد القيمه غذائيه. اولها ان اكسيد النيتريك يدعم واحد الان دابا مكمل سميتو الكوانزيم كوديس. أستاذ زين كيديس شنو هذا؟ هذا هو اللي كيخرجنا الطاقه من الجسم. هذا اخراج الطاقه من الجسم يعتبر من ارفع المواد اللي كتخرجنا هذه الطاقه من الجسم، اكسيد النيتريك، واللي كيدعم هذا الكونزيم كيديس اللي الان دابا كيتباع على شكل مكمل غذائي. فكيرفع لنا كفاءه الميتوكوندري، كيعطينا مقاومه الالتهابات. الالياف اللي كاينه في الباربا وقايه من القبض، كما انها كتعطينا واحد الشبع رائع في الجسم، لانديس دو ساسيتي، ترفع المناعه، تضبط حراره الجسم، تنظف الدم، تدعم الكبد، كتخلي لنا القلب والشرايين يشتغلوا بشكل جيد. علاش؟ لأنها كتوسع لنا الاوعيه. واكسيد النيتريك للرياضيين رائع جدا. فشنو كيدير اكسيد النيتريك؟ كيعطينا، لان الدماغ الا وقع فيه انخفاض تدفق الدم كيوقع مشكل. اش كيدير هويا؟ كيخلي الجسم، شوف باللون ديالو الاحمر، كيخلي الجسم يولي فيه الدم، يولي فيه اكسجين، والاكسجين كيعطينا ارتفاع تدفق الدم على مستوى الدماغ، وهنايا كيولي تحسن القدرات العقليه والمعرفيه وتمدد الاوعيه الدمويه وزياده تدفق الدم الى الدماغ. فكذلك هو يحسن وظائف المخ، هذه معروفه، هذا اكسيد النيتريك، وكيوسع لنا الاوعيه، وبالتالي خصوبه لا للمراه ولا للرجل. فهو محرك للدماغ، محرك للدوره الدمويه، مدعم للقلب. طريقه الاستهلاك طريقه اللي المغاربه كيعرفوها، سواء نيء محكوك اولا مسلوق، اولا نقدروا نديروه مخللات، اولا نقدروا نديروه بالمصبرات. رجعوا للحلقه ديال المصبرات. نقدروا نديروه محكوك مع عصير البرتقال، نقدروا نديروه محكوك مع البرتقال مقطع، ويقدر يكون نديروه على شكل سلطه مع الشلاضه، ما كاينش مشكل. فالاستهلاك ديالو استهلكوه بشتى الطرق، اي حاولوا تنوعوا بين النيء والمسلوق. زائد جوج ملاحظات اخيرين، يعني في الباربا ما عندهاش اضرار بزاف، غير بعض المرات يقدر شوف سبحان الله العظيم، المغاربه اختي سكينه ديما الباربا في الشلاضه زادوا لها الحامض. علاش؟ باش ما يتكوناش اوكزالات الكالسيوم اللي كيعطينا بعض المرات الحصوات. سيرتو الناس اللي كياخذوا الباربا بزاف، داكشي علاش واخا نسمعوا الباربا ما خصناش ناخذوها بزاف. واخا كما ان واحد الملاحظه ما فيها باس نشيروا لها، شرف الله قدر الجميع، فالباربا بالقوه ديالها تقدروا تلقاو الانسان يلقى شرف الله قدركم البول ولا الخروج ديالو فيهم لون الباربا. هذه المساله هذه ما تخافوش منها تماما، فتجدر الاشاره لهذه النقطه هذه باش الناس يكونوا عارفين الجسم ديالهم شنو كيوقع فيه. مرحبا. مشكور استاذي ومرحبا. وحنا اكيد مازال مستمرين معك، لا سمحتي لي غنتوقفوا مع فاصل ونرجعوا ناخذوا اسئلتكم مستمعينا، خليكم معنا.